السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مو من طين، عباس انخلق من نور، وحسين انخلق من نبع ريحان. وباختصار بدي اقول لك ب 12 معصوم، ولا تجمع شملهم يعني قرآن. على اللسان زينب الحوراء عندما انقلب التراب الى لون احمر في ارض كربلاء، تقول لاخوي حس القاع هاي اطلبها الهاء، وريتي مفتنقه احسها بلاهو. خوي احس دنياي صارت ظلمه ليش، وفقط بس وجوهكم بيهم ضوء. خوي احس القاع هاي اطلبها ثار، وريدي مفتنقه احسها بلاهو. خوي احس دنياي صارت ظلمه ليش، وفقط بس وجوهكم بيهم ضوء. خويا ما تقل باسمها بيا مكان، لا تقل ارجوك احنا بنينور. والله محتاجه اشم نسمه الهواء، يا طبيب جروح نسماتك دول. خويا احس الماي صار بلا ضمير، هو والماكو احس انه سوى. والله محتاجه اشم نسمه الهواء، يا طبيب جروح نسماتك دول. خويا احس الماي صار بلا ضمير، هو والماكو احس انه سوى. اي ما اريد الماي، اريد اشوف اخوي، يا فرات العدل مايك ماروه، وما اطب للخيل احس ان بيها نار، وجدني قبل النار احس ان نشوه. لو رحت عباس هتدري ايش يصير، يا ذراع حسين عمر الملوه، صعبه تبقى شلون كل بلا معين، وانا اشوف انديبهم مع الشرعوه. خويا اريد انك تظل قمر السماي. والله حس عمر بلاياكم طول، بلا يظل خوان ما اقبل اروح، وانت نور الكون من عندكم حول. وخويا شفت شفوف طاحت على الرمال، وقام يرجف حيلي ما يملك قوه. خويا شفت شفوف طاحت على الرمال، وقام يرجف حيلي ما يملك قوه. وصوت اسمع سكنه تصرخ عمي وين وليش ابوي وحيد بالهم مرتوى. وتصرخ اطفالي اليتامى بلا وريد، تصرخ اطفالي اليتامى بلا شعور، وهيج اسمع صوتهم باذن دول. وما صرخ عبد الله شفته بلا وريد. وشنو هذا الطفل تاريخ انطوى. هيج احس يا حسين بينا اللي يصير، وهيج احس الحيل من عنده هو، بعد ما طاير الجرح ام البتول. الجرح ابو حسين ما يرقم دول. اجت الخيام مغيوره خيالاه، يردهم كان مو كافي،